مساء النور والخير والبركات يا ربي، ان شاء الله تكونوا غاية وان شاء الله تكونوا بخير. جماعة اليوم رانا جايبين وصفة ماشي جديدة ولكن بطريقة أخرى، واللي هي الدوارة ب la sauce و les frites. طريقة سهلة وبنينة، واللي ما ياكلش الدوارة غادي يولوا ياكلوها. نبدو بسم الله على بركة الله، وما تنساوش صلوا على النبي، صلوا على النبي باش ربي يفتح عليكم البيبان الخير. هذه هي. وما تنساوش ديروا لي كاع الصوالح اللي ندارو، اللي هما ال j'aime وال commentaire وال partage، واللي ماش داخل في القناة تاعي تاع اليوتيوب يدخل وكاع. المهم جبت شوية تاع دواره، بغيت ندير لكم هذا الفيديو مادام العيد الكبير راه جاي ان شاء الله يا ربي، ما باقيلاش بزاف، même pas شهر. جبت شوية تاع دواره، بغيت نوريكم هاد الطريقة surtout للناس اللي هي تعيفوا من الدواره. هي normalement ما تنعافش، mais كاين وكاين. المهم جبت طرف تاع دواره اللي كان فيه الريه والكبده، المصران والكرش، الكرشه يعني، والمصارين وشوية من القلب تاني. غسلتهم مليح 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 وقطعتهم شوية شوية كيما راكم تشوفوا في الفيديو. قطعتهم غير شوية شوية وزدت عليهم الماء وزدت عليهم شوية تاع ملح على حسب الكمية تاعك. المهم يجوكش مالحين وما يجوكش صامتين. هذه هي. انا هنا قطعتهم بالمقص باش تجيني العملية خفيفة. هذه هي، c'est bon. درتهم في الكوكو تاعي وزدت عليهم كيما قلنا الماء. الماء ما تكتريش بزاف. شوفي الحجم اللي راني دايرة بيه، راني دايرة بهذا الغراف يوزن حوالي لتر تاع ماء. هذا مكان. ودرتها طيب حتى اللي هي طابت لي، وداك الماء كاع نشف، بقات غير هاد الصوص، هاد ال jus تاع الدواره. وشوفوا كيفاش طابت، يعني كانت هشيشه c'est bon. وجدت الصوص تاعي اللي كان فيها طوماطيس وطوماطيس مصبره، وقطعت شوية تاع فريت باش من بعد نقليهم morceaux صغار، وقطعت البصل والثوم تاني على جهة، وكنت موجده التوابل تاني على جهة واحدة اخرى اللي كان فيهم الحبة الكحله اللي هي الحرور، والفت انا هنا نقولها الحبة الكحله اللي هي الحرور، وزنجبيل والكمون وشوية راس الحانوت وعود تاع قرفه. اللي كانت عندك قرفه مدقوقه ديري قرفه مدقوقه احسن، انا ما كانتش عندي درتها تاع عود. المهم خلطت كلش مع بعض المكونات اللي هي la sauce والبصل والثوم والتوابل. وإلا ذوقيها لقيتيها شوية ناقصه ملح زيديها واحد شوية، وزيدي عليها زوج مغارف تاع زيت ولا، ودهني ال plat تاعك وكلش بعدك الخليط فرغيه في ال plat كيما راكم تشوفوا. هذيك الدواره اللي يليق يقعد فيها هذاك الماء يليق، parce que ما جايش ديريها ناشفة مع الصوص تاع الطوماطيس تاني تكون فيها شوية تاع ماء باش تنشف لك في ال four. حميت ال four تاعي ودخلتها طيب، يا ربي شدت لي واحد النص ساعة. شوفوا كيفاش خرج الشكل تاعها، راها تشهي والبنه هبال بلا ما نحكي. المنظر هو اللي يهدر. وقليت الفريت تاعي، باينة ماشي حاجة كبيرة تقلي الفريت تاعك. وبعدها جبت هذا ال plat كما راكم تشوفوا، ستفت هذاك الفريت وحطيت فوقها الدواره هذيك، يعني ما شاء الله روعه روعه روعه. هذاك العود تاع القرفه قلعته باش يعطي ديك البنه. يعني ما تحسهاش دواره. كي ذقت المغرف الاولى كليت بالفرشيطه، يعني الفم الاول اللي دخلته في فمي حسيت بلي مانيش ناكل في دواره، ناكل هاك في كبده مشرمله ولا زغ ما شاء الله. وحطيت فوقها القزبر يعني للتزيين والذوق. ان شاء الله شهيتكم في الجنة وربي يحفظكم ويخليكم ان شاء الله، وما تنساوش تجربوها وما.